depuis le début de saison, il y a des campagnes de stabilisation. Les quelques actionnaires chaque veille du match. Ils ont organisé une réunion pour demain, la veille du déplacement, le match de la Coupe d'Afrique, toujours pour nous déstabiliser. Parce que depuis notre arrivée, depuis notre arrivée, on a essayé de donner une bonne image. La gestion de la GSK, je pense qu'on les a dérangés parce qu'ils me disent déjà depuis 2010 des actionnaires l'un de la GSK jusqu'à 2018 ثوالم سني صوّر الكلوب ثوالم ذا شو امشي جان هذه لي مومون ديفيسيل امشي جان الكلوب. Depuis notre arrivée, ça fait 2 ans et demi, les résultats sportifs, نغل وذمزدنا ذا يلا جاسكا ذاني يجان بالك لو كنا نديرونجي مليح مليح مثلا l'arrivée de Ait Mouloud à la tête du CSA depuis son arrivée نكيني je l'ai félicité نيا صراحه نخدم ما فوس كفوس باش كني عندنا لا جاسكا بيان سور توت لي ديسيبلين ماشي كان غير الفوتبول نخدم لا جاسكا نتساث ولا شو يختار ثماطنيا عندنا وقادي سخلاط دنا وقادي قلنا ديريير توجور les décideurs يقفوا نتسوغ لا جاسكا سافوس نسن باش كني تازنا باش كني تشن كي تشن يا 8 ans je pense كني ساقيا نخدم لي ريكور بارابور على لوردونونس تجقعن ديجا لوردونونس اللي تدقي ساطاس لي فيس بروسيدير شتي ديال الغوس لافوكا لان يجان ساقيا ونسوسو مازال يعني منو غادي يكمل اما يروح لو نوفو بريزيدون دو سي اس ا يدوسان غادي يخدم محسوب لانتيري دو لا جي اس كا غادي يخدم لانتيري دو كيلك بيرسون باسكو غادي الوقت ماكيا غادي يخدم غادي كونفوكي اون اسامبلي بور كاسيوك لا ديناميك لا نوفيل سيزون يجي قلانا دون لو بوديوم قلانا اون بلان كاليفيكاسيون ان شاء الله بروشينمون نلعب ماتش دو لا كوب دو لا كاف ستا ماتش تري امبورطون نلعب في نادي المالي بس تواليم chaque semaine on reçoit des attaques يعني باش كنيا ديستابيليزين لي جوار ديستابيليزين ليكيب ندوغ على une chaîne قاشرانين ملح في النار الا يون دينا يفكا دينا يفكي خاطر حاشا السامعين يدي صداك ليك ل 11 هذا سنو كذا يخلص لا جياسكا سينا واحد شي ناس كتخلص لي جوار لا جياسكا جو بونس وين يخدم على الفتنه النميمه سقمي يقلا ديال البلاطو ياكيا بيان سور الهداف هيد سيتي على الهداف دوك الناس كاين الهدافين اني با لي بيان فوني هذا كاع تيزيوزو مي بروشين ماس نغلق ثابوثك نلاق الحال اي جو بونس كواكي مانيس يسن يعني الفوتبول يسن لا جيستيون دي فوتبول اللي قد نولي غادي بريزونتي مانيس على اللي قلنا بريزيدون دو لا فاف باش كنا نولي ذا شو كزم غادي يخدم ذا شو يخدم دون لو باسي il est là que pour casser les dynamiques il est acharné بالك contre ma personne contre ma gestion parce que قلنا قبيل العاليه ساقيه نفكا وذم يقازني تبع ثاقيه الخدمه توجور مازال ونبغى محسوبه على لي زوبجيكتيف تاعي مي جو بونس ماشي من خساره ماتش دو ماتش ادفران ويكي بور نوز اتاكي باسكو كذا يكثر يعذبنا دير كمانا دي تاتاكين سور لي ريزو سوسيو جو بونس كو لي ماسك كي سون طومبي تواسنن اويت نستخدمنا وكنا سير فيرنسن جو بونس كو يجي نتجا ساكي لا قصنا زونكور اسنا غلق قصنا زافريد نغلق تو لي سيبورتور لا جاسكا يلق ودنا ليكيب نسن حذر ليكيب نسن باسكو يجي ماشي لانتير دو لا جاسكي فغان نو انت نوميا سيزيك سي زمان قديم تساوين تخلي سنتين ناس عن لي بريفيليج ناس عن لي زانتيري ناس تساوين لي جوار تو سا ساكي تغلق ثبوت ونكمل توجور دون لا ديناميك هكيا نغلق ثبوت اي انكور يا بوكو دو شوز نخدم مع الزيت باسكو مازال كفايه ماشي نربح حد لافير هكي غادي نحبس اون توفي ولا اون ريفيزيو كل لي ستاتيو دوبي 2010 نفد اطاس لي فاي اطاس لي فيس بروسيدور وتزود القرار محسوب كومون كون فا اتاكي بروشينمون نوز ادفيرسير هكي جو بونس كو سا اطاس الحوايج قاعد يفاسن النار ان شاء الله دون 2 mois 3 mois تولي ذا شو قدران دي لا جي اس كا هي 10 ans باسكو الساقي قد فهمني كي مذانا لا كيا ذا شو قاذن الباسي وقاذن دوبي 2010 وكذا كي لان على تيت دي كلوب جند اطاس العيوب اطاس
مانيبيلينا تصل الحوايج ترافيكنا تصل الكواغض باش كني صوضن قيم اشتاق ديال لاجياسكا نصوضن توجور لاجياسكا اشاك اني لي توا ديرنيير زاني تلعب لا ريليغاسيون جو بونس كو سواء كنا اوتون كو لو بروميير ريسبونسابل دي كلوب السؤال عيوك الببليك لاجياسكا الا قاد يدوكل هذه اللي سيف ليكيب نسان جو بونس كو مشوار مازال مقام مليح ولا شامبيون نسعى 38 ماتش نسعى لا كوب دا ليغا سكواساكي يا لا كوب دافريك نسعى ماتش تري امبورطون ديال نادي المالي باش كنا نكاليفي بيان سور على لي بول باش كنا نروح لو بلو لوان بوسيبل لما دينا كان لي سيبورتان تاع لاجياسكا دايرين ساج دايرين سوليدار اونتر او باش كنا دعونا نتابع ثاقي باش كنا ندوغ على سام كانيس